رصاصة واحدة طاشت وسر مدفون من سنين انفجر فجأة. أركان مش ابن أسعد ومراته خانته مع ألد أعدائه. أهلا بيكم في دراما كاست. نحلل الدراما ونحكي الكواليس. دي مش أكبر صدمة في الأحداث على فكرة. اللي هنكشفه في التحليل ده هيقلب كل الموازين فعلا. احنا قدام سر داريا اللي لسه عايشة وتحول جيفان من مجرد شخصية رمادية لبطل حقيقي. ده غير طبعا القرار اللي هياخده أركان، القرار اللي هيدمر بيه عيلة كاملة. طب تفتكروا إيه هيكون رد فعل أسعد لما يعرف إن ابنه اللي كبره طول السنين دي بيطلع من دم عدوه؟ شاركونا رأيكم في التعليقات فورا يا جماعة. وهنا بالتحديد اللعبة اتغيرت تماما. الهجوم اللي نفذته رجالة فكرك ما كانش مجرد تصفية حسابات، ده كان لحظة ميلاد بطل جديد من قلب الفوضى. بالظبط، الهجوم ده كسر حالة الجمود النفسي اللي الشخصيات كلها كانت محبوسة فيها. يعني خلينا نبص على إصابة جيفان وتضحيته العظيمة عشان ينقذ نيلوفر. أيوة، المشهد ده كان صادم ليا شخصياً. الحدث ده عمل صدمة عاطفية للكل. جيفان طول عمره كان بيلعب في المنطقة الرمادية، شخص غامض بيتحرك في الخلفية ومحدش عارف نواياه ايه أصلاً. لكن في لحظة الخطر الحقيقي القناع واقع. بالظبط، القناع وقع تماماً، وظهر البطل اللي مستعد يدفع حياته تمن لحماية إنسانة تانية. طب خلينا نفصص النقطة دي بالراحة لأنها محتاجة وقفة. أنا بصراحة مش قادرة أقتنع إن شخص بيعيش في الظل طول عمره وبيحسب كل خطوة فجأة ياخد رصاصة مكان حد تاني بمنتهى التلقائية دي مش مجرد شجاعة عابرة، ده تحول جذري. يعني نقدر نقول إن الرصاصة دي كانت زي الكشاف اللي نور زوايا ضلمة في شخصية جيفان. الشك ده في محله جدا على فكرة. أنا كنت بشوف الموضوع بنفس الطريقة لحد ما حللت الدوافع النفسية العميقة لجيفان. جيفان طول عمره حاسس إنه غير مرئي، مجرد أداة أو ورقة بتتلعب بيها في إيدين الأقوى منه. فهمتك. فتضحيته دي ما كانتش مجرد انتحار، دي كانت محاولته الأولى لامتلاك قراره وإثبات وجوده. اللحظة دي خلقت رابط قوي جدا بنسميه في علم النفس الارتباط الصدمي. اللي هو الترابط وقت الخطر، صح؟ أيوة بالظبط. نيلوفار اللي دايما حذرة جدا وبتبني حيطان عالية حوالين نفسها، لقيت الحيطان دي بتنهار في ثانية واحدة قدام الدم والخطر اللي جيفان شاله عنها. وده اللي خلى نيلوفار تبدأ تحبه في السر. أصل الحب اللي بيتولد في وسط ريحة البارود والدم دايماً بيكون أقوى وأعمق، لأنه مبني على أمان حقيقي واختبار حياة أو موت. ده تحليل دقيق جدا يا ستي لآلية تأثير الصدمة. بس المشكلة الكبيرة إن الحب اللي بيبدأ في السر ناره بتكبر بسرعة ومستحيل تفضل مستخبية. أكيد حد هياخد باله. وبعدها السر ده هياخد طريقه ويوصل لأركان. وهنا بتيجي المفاجأة اللي بتكسر كل التوقعات. أركان مش بس هيتقبل الموضوع، ده هيدعمهم بكل قوته. استنى بس، أركان هيدعمهم؟ إزاي ده يحصل والعداوة بين أركان وجيفان تاريخية ومعروفة للكل؟ إيه اللي اتغير في تركيبة أركان المعقدة عشان يقبل التحالف ده؟ اللي اتغير هو إدراك أركان لمعنى الولاء المطلق. أركان عايش في عالم محاط بناس إما بتخونه أو بتستغله، ولما شاف جيفان بيفيد نيلوفر بروحه فهم إن ده الشخص الوحيد اللي ممكن يأتمنه. الدعم ده بيحول العداوة القديمة لصداقة قوية، لكن الصداقة دي هتدخل اختبار قاسي جدا لما يروحوا يزوروا قبر والمقبرة تطلع فاضية. يا خبر، النقطة دي تحديداً هي اللي بتاخد القصة لمستوى تاني خالص من الرعب النفسي. أركان كان بيحاول ينتشل دجلة من بحر الحزن، فبيقرر ياخد جيفان ويروحوا يدوروا على قبر أختها. بس اللي بيلاقوه هناك صدمة بتزلزل الكيان، داريا على قيد الحياة. المقبرة الفاضية دي بتفتح باب لتوابع كارثية. في اللحظة دي أركان بيتحول لشخص شايل جبل من النار. الصراع النفسي جواه معقد جدا. هل يقول لدجلة الحقيقة؟ دجلة اللي أصلا شخصيتها متمردة وممكن تنهار لو عرفت إن السنين اللي فاتت دي كانت مجرد كذبة؟ ولا يسمع نصيحة جيفان ويخفي السر عشان يحميها؟ بالظبط، وده اختيار صعب جدا. بس أنا مستغربة قوي من التناقض في شخصية دجلة. يعني محتاجين نقف عنده ونفهمه. إزاي البنت دي كانت زمان مستسلمة تماماً لمعاناة إخواتها ومتعطية راسها للظروف، ودلوقتي بتواجه أركان بكل الشراسة دي كأنها بتعاقب نفسها على إنها بتحس بالأمان معاه. النقطة دي بتكشف عمق الجروح النفسية عندها. الشراسة دي
هي ميكانيزم دفاع نفسي واضح للي بيعاني من فوبيا الاستقرار. هي مرعوبة من الارتباط الحقيقي، فبتفضل إنها تدمر العلاقة دي بإيديها قبل ما الظروف تدمرها. يعني بتعمل زي اللي بيولع في بيته عشان خايف الحرامية يسرقوه. ومع ذلك العلاقة بين أركان ودجلة بتقرب جدا من الحب الحقيقي. صحيح، لكن الحب ده واقف على أرض بتنهار، لأن داريا مش بس عايشة ومختفية، دي طلعت شخصية تانية خالص إحنا نعرفها كويس جدا، وده بيخلي سر قنبلة موقوتة. ثانية واحدة، القنبلة دي مش الوحيدة اللي بتنفجر في الأحداث. إحنا قدام سلسلة انفجارات بتدمر كل المسلمات. إنجي كشفت إن طاهر مش ابن فكرة، أركان هو الابن الحقيقي. الصدمة دي بتنسف هوية أركان من الجذور. إنجي هنا بتلعب لعبة خطيرة جدا، بتحاول تكسب تعاطف أركان دلوقتي ومجهزة خطة هروبها لفكرة أول ما أسعد يكتشف خيانتها. دي سياسة الأرض المحروقة. وبالمناسبة يا جماعة، إحنا سايبين سؤال مهم جدا في أول تعليق مثبت تحت الفيديو عن القرار اللي هياخده فكرة لما يكتشف إن أركان ابنه. منتظرين ردكم عليه يا أحلى متابعين. طب وإيه اللي هيحصل بعد أزمة الهوية دي لأركان؟ أزمة الهوية دي هتخلي أركان ياخد قرارات اندفاعية جدا. وسط كل الانهيار ده أركان هيرفض الزواج من بورشين. الرفض ده في التوقيت ده بالذات بيخلق عدو جديد وشرس جدا. بورشين دي مش من النوع اللي بينسى الإهانة بالساهل. إحنا بنشوف إزاي هي هتبدأ تخطط لانتقام قاسي، والمخيف إنها هتستخدم طاهر كأداة. طاهر اللي أصلاً منهار بعد ما اكتشف إنه مش ابن فكرة. التحالف بين بورشين وطاهر هو تحالف مبني على الغضب، وده أسوأ أنواع التحالفات. طاهر اللي بيقرب ببطء خطوة بخطوة من حقيقة ثانية أخطر بكتير، حقيقة تخص فريدة اللي هي نفسها في الأصل داريا. يا نهار أبيض، الخيوط كلها بتتعقد في نقطة واحدة معتمة وخطيرة جدا. لو بصينا على فيرمان هنلاقي إزاي قدر يستحوذ على كل خيوط اللعبة بهدوء مرعب. فيرمان عامل زي العنكبوت السام، عبقريته بتكمن في قدرته على التلاعب النفسي. هو بيعرف إزاي يعزف على أوتار الخوف والشك جوه فريدة. فريدة اللي كانت رمز للقوة دلوقتي بنشوفها بتواجه انهيار عصبي غير معتاد. فيرمان بيحاصرها ويعزلها عن العالم عشان تعتمد عليه هو وبس. ده إيذاء نفسي بشع وتدمير ممنهج، بس ده بيفتح باب لتساؤل خطير عن حياة فريدة العاطفية الجديدة. مين اللي هيقدر ينتشلها من الفخ ده؟ هل هيكون شريكها أدير اللي بيمثل الأمان الهادي؟ ولا هيكون طاهر؟ لو طاهر اكتشف اللي فريدة تعرضت ليه وقرر يقف في صفها، إحنا كده بنأسس لقصة حب جديدة محفوفة بمخاطر مميتة. خصوصاً لما السر الأكبر ينكشف للجميع إن فريدة هي نفسها داريا أخت دجلة. بس خلينا ننسى المتغير الأهم في المعادلة دي. قصدك جيفان؟ أيوة، جيفان اللي نجي من الموت مش هيرجع نفس الشخص المتردد. الحادثة دي هتحوله من الداخل، وممكن جدا تديله الشجاعة عشان يواجه فيرمان وشا لوجهه ويتخلص منه للأبد. بس المواجهة دي تمنها هيكون غالي جدا في نهاية الموسم. طب ده كله بياخدنا لسؤال النهاية اللي بيفرض نفسه. إحنا رايحين فين؟ إحنا قدام نهاية موسم هتقلب كل حاجة. التسريبات والتوقعات كلها بتشاور على هجوم جديد أو خيانة هتدمر الباقي من العلاقات. أنا شايف إن الاحتمال الأقوى والأكثر تدميراً في اللحظة دي هو احتمالية إصابة فريدة في الهجوم المرتقب. الحدث ده لو حصل هيكون الشرارة الكبرى اللي هتفتح باب لموسم جديد شديد الخطورة، موسم مبني فقط على الانتقام والدم. طب لو دجلة عرفت إن أركان خبى عليها سر حياة أختها، هل الحب اللي بينهم هيصمد قدام الزلزال ده؟ ولا هتكون دي النهاية؟ اكتبوا لنا توقعاتكم في التعليقات. ولو حابين تعرفوا تفاصيل أكتر عن خطة بورشين وطاهر للانتقام، التحليل العميق للموضوع ده ظاهر قدامكم دلوقتي وتقدروا تشوفوه فوراً. نلتقي في ملخص وتحليل جديد على دراما كاست.